السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اخباركم؟ اليوم تصوير ما عندنا شيء، بس نصور كتاكيت، وعندنا مفاجأة صغيرة اليوم. الدجاج طلعناه برا كله بالشارع. المفاجأة عندنا تفقيس الفسيفس، فقسا جوا الدجاجة. هذا ما شاء الله، هذا واحد، هذا واحد، وهذا هسه قاعد يطلع، هذا قاعد يطلع، هذا وين راح؟ هذا الثاني، واحد طالع جوزي واحد طالع اسود، جوا الدجاجة فقسناه ما شاء الله. اخوان لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة.